من بين العروض اللي غتكون 1 اكتوبر 2024 في بيم، كاين هاد كبسولات الغسالة الاوتوماتيكيه، 35 قطعه، الثمن ديالهم 95 درهم. اريال. وكاين كذلك هاد منعم للملابس، الثمن ديالو 30 درهم. وكاين كذلك منعم سائل للملابس، الثمن ديالو 34 درهم. كاين المسحوق الغسالة، الثمن ديالو 34 درهم 3 كيلو. كاين كذلك هذا المسحوق هذا، الثمن ديالو 3 دراهم اونص، فيه 150 غرام اوني. وكاين هاد ماء جافيل هادشي، الثمن ديالو 22 درهم، هنا 4 يطرو. وكاين هاد سائل تسريح قنوات الصرف، الثمن ديالو 26 درهم، يعني جوج يطرو، كل وحده فيها يطرو، بجوج بيهم 26 درهم. وكاين سائل منظف الاواني، الثمن ديالو 21 درهم، بجوج 21.